في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. علمنا منها وما لم نعلم. نسأله سبحانه وتعالى إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. هب لنا ولأزواجنا ولذرياتنا من فضلك ومن رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن حديث أبي مالك: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان. طبعا بالنسبة للخصلة الأولى هذه لأنها 9 خصال. الخصلة الأولى الطهور. لماذا جعل الطهور من خصال الإيمان ومن علاماته؟ لأنه ورد في الحديث: لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. والإيمان 70 شعبة، ومن علاماته ومن شعبه ومن خصاله المحافظة على الوضوء، والوضوء ومن علاماته. ولهذا يقول ابن رجب قال: والوضوء من خصال الإيمان الخفية. وقال ابن تيمية: الوضوء سر بين الإنسان وربه. يعني بإمكانك الآن تظهر قدام الناس إنك على طهارة ولست على طهارة. فإذا حافظ الإنسان على الوضوء فهذا علامة من علامات الإيمان. دائما تكون على طهارة على طول. يعني ليس المراد به كماله إنك توضي، يعني تحافظ على الوضوء يعني توضي وضوء كامل، لا. الصحيح إن الإنسان يحافظ على طهارته على الدوام، يكون على طهارة. وأيضا هو من خصال الإيمان الخفية ومن شعبه. التفسير الثاني: إن الإيمان قول وعمل، أقوال وأعمال، وهذه الأعمال تطهر القلوب وتزكيها. والطهارة هنا على نوعين: طهارة ظاهرة وطهارة باطنة. فالآن لما تطهر جسمك وتتوضأ أو تغتسل، هذه أيها الكرام طهارة ظاهرة. طهارة الباطنة لما تقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد، اللهم اجعلني من التوابين اجعلني من المتطهرين. هذا الوضوء إذا وضيت يكفر الله بخطاياك لعلمك. ولهذا قال: إن الإنسان إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم صلى ركعتين غفر الله له. سبحان الله أيها الكرام، هذا الوضوء نعمة عظيمة يكفر الله بها خطاياك، وإذا اجتمعت مع الصلاة فهو نور على نور. بقينا في نقطة أخيرة في موضوع الوضوء. التفسير الثاني قالوا إن المراد به الطهارة نصف والصلاة نصف. كيف يطلق على الصلاة إيمان؟ في سورة البقرة لما أمر المسلمين بالتوجه في الصلاة إلى البيت المقدس، وتوجهوا صلوا 16 شهر، يعني سنة تقريبا و4 أشهر. تحولت القبلة بعد سنة و4 شهور إلى المسجد الحرام. فقال الناس اللي صلوا جهة بيت المقدس الفترة هذه السنة 6 أشهر ضاعت صلاتهم. فأنزل الله في سورة البقرة: وما كان الله ليضيع إيمانكم. الإيمان هنا يعني صلاتكم. ما كان الله يعني أنت الآن صليت، الله قال لك اتجه إلى بيت المقدس، صل شرق صل غرب، أينما تتجه فثم وجه الله. فما دام تدور مع الأمر فعملك ما هو ضايع، طالما أنت على منهج. وعلى كل حال الآن الوضوء هذا باختصار هو من خصال الإيمان، هو من علامات الإيمان، هو من شعب الإيمان.
الطهور شطر الإيمان، وأيضا هو نصف الصلاة هنا بالحديث، يعني لا يقبل الله صلاة بغير طهور، وسر بينك وبين الله وأمانة. وكل ما تحافظ على الوضوء هذا تستمر ليل نهار على الطهارة، تنام على طهارة، وكل ما ينقض وضوءك تحافظ أن تكون على طهارة. هذه من علامات الإيمان، من علامات الإيمان. الأمر الثاني قال والحمد لله تملأ الميزان. فيها 3 روايات، الحديث هذا في 3 روايات. رواية قال إن سبحان الله نصف الميزان، والحمد لله تملأ الميزان، والحمد لله والله أكبر تملأ ما بين السماء والأرض. الرواية الثالثة قال ولا إله إلا الله ليس بينها وبين الله حجاب. يعني الآن الحديث فيه في 4 أحوال. إن التسبيح نصف الميزان أقل من الحمد، والحمد إذا قلت الحمد لله تملأ الميزان. فنبدأ بالحمد. أولا الحمد هو إنك تحمد الله بمحامده كلها، تثني على الله. والحمد معناه وصف المحمود بصفات الكمال مع المحبة والتعظيم. وفيها نقطة ثانية في الحمد، إنك تحمد الله على نعمه، وأعظم النعم أنعم الله بها على الإنسان الإسلام، أعظم نعمة. فأنت الآن لما تحمده أنت تثني على الله بصفات الكمال، وأيضا تحمده على النعم. والتسبيح نصف الميزان هو تنزيه الله عن النقائص، ولهذا غالبا يجي التسبيح مقرون بالحمد. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي وبحمده، لابد غالبا يجي مقرون بالحمد. في التسبيح نصف الميزان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والله أكبر تملأ ما بين السماء والأرض. طبعا لعلمكم إذا كان تملأ ما بين السماء والأرض، السماوات والأراضين في الميزان يوم القيامة تندرج، كما في حديث سلمان يؤتى بالميزان يوم القيامة لو تدرج فيه السماوات والأرض تندرج. وإذا قلت سبحان الله نصف الميزان، الحمد لله تملأ الميزان، لا إله إلا الله والله أكبر تملأ ما بين السماء والأرض. والرواية الرابعة لا إله إلا الله ليس بينها وبين الله حجاب، إذا قالها الإنسان خالصا من قلبه. فيه نقطة مهمة جدا حول الذكر. بالنسبة للذكر أيها الكرام، الشيطان يعلم ترتيب الأعمال، هو يعرف، الشيطان يعرف ترتيب الأعمال. وأفضل الأعمال الذكر، وأفضل أنواع الذكر الصلاة، لأن جميع الأذكار فيها، وجميع أعضاء كلها تشارك في الصلاة. الآن لما تقوم وتنزل تشارك جبهتك وأنفك ويدك وركبتك وتسبح بقلبك. وفي الصلاة نفسها فيها أقوال وأفعال. أفضل الأقوال القرآن وهو في الصلاة، وأفضل الأفعال السجود. فالآن الذكر هذا أيها الكرام، إذا أكثرت من ذكر الله صلحت صلاتك، إذا أكثرت من ذكر الله قلت معاصيك، إذا أكثرت من ذكر الله تكون أفضل الأعمال. قال أفضل الأعمال، يعني لما قال أفضل الصائمين، أفضل المصلين، أفضل الحجاج، قال أكثرهم ذكرا لله. ولعلمك كما ورد ذكر ابن القيم قال أعظم عقوبة يعاقب الله بها الإنسان أن يمسك لسانه عن الذكر. تجلس قال قال تجلس في مجلس بعضهم أيها الكرام من يوم يدخل إلى أن يخرج ما يذكر الله ويستلم الشيطان. ومن هنا أيها الكرام هذا الذكر
إذا أحبك الله ألهمك ذكره. إذا يحبك يلهمك ذكره، تكون من الذاكرين، تذكر الله عند طلوعك مع الباب المسجد، مع دخولك البيت، السيارة، تاكل، تشرب، تغتسل، المن في حركاتك وسكناتك ذاكر لله. وفيه ناس مستلمهم الشيطان من يوم يصلي، حتى هو في الطاعة نفسها يصلي وهو غافل، والله يقرأ ما يدري ايش قرأ، ويقرأ القرآن وهو غافل، وهذا أعظم أنواع الغفلة. يعني الآن لما تمارس العبادة وأنت ما تدري ايش تقول، ما تدري ايش تصلي، أنت صليت 3، صليت 4، بعضهم يسلم من الصلاة يسأل نفسه أنا صليت ولا لا، ما يحس، ما فيه، قال لا يذكر الله إلا قليل. فبالتالي أيها الكرام، الذكر هو أعظم نعمة ينعم الله بها على الإنسان. اللهم أعنا على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك. الأمر الثاني قال الصلاة نور. سبحان الله يا إخوان، في حديث آخر قبل ما أذكر الصلاة نور، قال لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول لاستهموا عليه، لدخلت القرعة فيه. ولو يعلمون ما في التهجير، التبكير للصلاة، لاستبقوا إليها. التهجير يعني تجي مبكر للصلاة. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. ترى ما قد صلى، كل هذه الأعمال ما قد دخلت في الصلاة، هذه الأعمال كلها التهجير، الصف الأول، تكون تصلي، تحافظ على صلاة الجماعة في الفجر، تحافظ على العشاء، ما قد صليت، هذه أعمال كلها، فكيف بالصلاة نفسها؟ لو يعلمون، شوف كيف أيها الكرام، ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. طيب ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث؟ قال الصلاة نور، نور مطلق، نور في القلب، ونور في الوجه، ونور في القبر، ونور يوم الحشر، ونور على الصراط. الصلاة هذه لنصليها. فأما نور في القلب، إيش معنى نور في القلب؟ يعني أنت الآن لما تصلي وينور الله قلبك تعرف الحق من الباطل، هذا معناها. الله إذا نور قلبك عرفت الحق من الباطل. لهذا شوف الحديث، إن الإنسان إذا أذنب ذنبا نكت في قلبه نكتة سوداء، وإذا ترك المعصية، لأنها تعرض الفتن هذا على القلب، إذا أنكرها رفض المعصية نكتة بيضاء، نكتة سوداء إذا عصى، إذا طاع نكتة بيضاء. فتصبح القلوب قلبين، قلب أبيض ما تضر معصية لأنه خلاص ما في أي استعداد لقبولها، والآخر الذنب على الذنب على الذنب يسود القلب. إيش يصبح عنده؟ هذا ما تضر فتنة، وهذا سبحان الله أيها الكرام لا يعرف معروف ولا ينكر منكر، ما عاد يعرف الحق من الباطل، بل عكس، أحيانا يصبح الشر عنده خير والخير شر عنده، تنعكس عنده الأمور، لأن خلاص أصبح قلبه منكوس. القلب هذا ترى تأثير المعاصي هذا على القلب. فبالتالي الصلاة نور في القلب، نور في الوجه. اللي يصلي الليل يقوم الليل يجعل الله في وجهه نور، اللي يقوم الليل ويكثر من صلاة الليل ينور الله وجهه. سيماهم في وجوههم، ليس هي السجدة هذه اللي في الجبين، لا، سيماهم في وجوههم أي نور الإيمان في وجوههم من السجود، من الصلاة في قيام الليل. وأيضا أيها الكرام الصلاة نور في القبر. قال صلي ركعتين لظلمة القبور. هذه النبي صلى الله عليه وسلم لما ماتت المرأة اللي تقوم من المسجد قال لماذا لم تؤذن يصلي عليها؟ وراح النبي صلى الله عليه وسلم وقال إن هذه القبور مليئة بالظلمة، وإن الله منورها بصلاة عليهم. فالإنسان إذا صلى ينور الله قبره، فقلب قبر الكافر ظلمة،
ويزيد ظلمة على ظلمته. وقبر المؤمن نور، وينور الله له في قبره، لأن بعد إجابة على الأسئلة قال وينور له في قبره. ونور يوم القيامة قال من حافظ عليها الصلاة كانت له نور وبرهان ونجاة يوم القيامة. الصلاة دي من حافظ عليها كانت له نور وبرهان ونجاة يوم القيامة، والعكس إذا ما حافظت عليها لم تكن لك لا نور ولا برهان ولا نجاة يوم القيامة. بعد ذلك أيها الكرام الصراط، الصلاة هذه تلقاك على الصراط. بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة. عائشة رضي الله عنها قالت يا رسول الله أين يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض؟ فين يكونون؟ قال في الظلمة عند الجسر، عند جسر جهنم، في الظلمة عند جسر جهنم، هنالك يكون الناس يوم تبدل الأرض غير الأرض. تبديل الأرض تبديلين، تبديل الصفات، تبديل ذات. في أول آخر أعتاب الدنيا تزال الجبال هذه وتندك تبديل صفات، ثم تبدل تبديل ذات في النهاية. تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. قال في الظلمة عند جسر جهنم، وما هناك أحد يعبر إلا بنور. بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة. الله ينور لنا، نسأل الله إن الله ينور لنا. الصبر ضياء، الصبر ضياء. هذا الصبر يا أيها الكرام من علامات الإيمان، نصفه شكر ونصفه صبر. والصبر هذا وصف بأنه ضياء، وبالمثال الشمس جعلها الله ضياء، والقمر قال نور. معروف أن الشمس نورها في حرارة، الشمس في ضوءها حرارة، والصبر كذلك. قال الصبر ضياء لأن فيه تحبس نفسك على ما تكره، تحبس نفسك على الشيء الذي تكرهه. ولذلك سبحان الله والكرام الصبر هو حبس النفس على ما تكره. في حديث احفظ الله يحفظك قال واعلم أن في الصبر على ما تكره خيرا كثيرا. والصبر أيها الكرام ضرب له مثال محسوس. أعظم أنواع الصبر يوم تصبر على ما تهوى النفس، النفس اللي تهواها نفسك. مثلا أنت صايم، أنت تبغى تأكل، أنت تبغى تشرب، مثلا تبغى تأتي أهلك، والإنسان يترك هذا ابتغاء مرضات الله، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. فمثلوا للصبر بأن زي المطية، الصبر مثل المطية التي يركب الإنسان عليها ومعها خطام. الآن المطية إذا ركبت عليها سواء كان حصان أو أي دابة تركب عليها ومعها خطام تتحكم فيها، لكن لو ركبت على دابة ما معها خطام ما تستطيع تتحكم فيها. فالصبر كذلك، اللي معه صبر مثل الإنسان الذي راكب على دابة معها خطام، واللي ما عنده صبر ما في صبر مثل الإنسان اللي يركب على دابة ما يتحكم فيها، هي تمشي على إيش؟ هواها، يريد يوقفها ما تستطيع. هكذا الصبر، الصبر ضياء. والصدقة برهان، برهان على صحة إيمانك. أضرب لكم مثال. أنا رحت البقالة اشتريت لي أغراض، بعد ما اشتريتها قلت للمحاسب كم الأغراض؟ قال 100 ريال 300 ريال. أنت الآن محتاج لهذه الأغراض، تدفع بكل سهولة ترى، لأنك الآن فيه مقابل، يعني تعطي وتأخذ، فيه أخذ وعطاء. فالآن أنت تقبض، فأنت لو ما أنت مقتنع أن هذا الشيء اللي أخذته أفضل من الشيء اللي دفعته ما تدفع. لو أنك الآن تدفع للبضاعة هذه ما أنت مقتنع أن
فيه يعني مقابل، وإن هذا الشيء اللي أخذته أحسن من الشيء اللي دفعته ما تعطي. الآن عندك سيارة قلبتها كذا قالوا لك 100,000 20,000 50,000، تدفع المبلغ هذا. السيارة هذه تقضي عليها حوائجك فتدفع. كذلك أيها الكرام الصدقة الآن ما في شيء تقبضه، ما في شيء محسوس تقبض. تدفع 2 مليون 3 مليون 10 مليون 5 مليون تبني مسجد زي هذا، في شيء تقبضه؟ كله دفع، ما في شيء تقبض. فبالتالي أنت مع إيمانك هذا لو أنك ما أنت مصدق على المقابل الذي ستأخذه في الآخرة ما تدفع المبالغ هذه. في ناس يدفعون بالملايين لأن عنده يقين إن سيأخذ أحسن من هذا. ومن هنا الصدقة برهان. الصدقة فيها خصال كثيرة، فوائد كثيرة. أولا تراها تحجبك من النار الصدقة. قال والصدقة قال في الحديث اتق النار ولو بشق تمرة. الصدقة تدفع البلاء ولو كانت من كافر أو فاجر أو ظالم. الصدقة هذه تدفع البلاء حتى لو كانت من إنسان. الصدقة أيها الكرام تدفع ميتة السوء. الصدقة جعلها الله سبحانه وتعالى مقابل للصيام. ترى في رمضان في أول التشريع كان قال وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وأن تصوموا خير لكم. ففي أول التشريع خير الإنسان بين الصدقة والصيام، ثم نسخ الحكم هذا، نسخ بعدها فمن شهد منكم الشهر فليصم. فجعل الله الصدقة موازية للصيام. والصدقة هذه أيها الكرام أفضل أنواع الصدقة. تتصدق وأنت صحيح شحيح، ما أنت مريض وبخيل، تخرج منك الصدقة هذه لها أجر عظيم. أيضا الصدقة قال أفضل الصدقة جهد المقل. درهم واحد سبق 100,000 درهم. وفي خصال كثيرة في الصدقة، فوائد كثيرة. يعني طبعا قال واحد طيب يا ابن الحلال الآن ما عندي شيء، أنا ما معي مال حتى أتصدق. أنا أذكر أني ألقيته في مكان غالبهم عمال، يعني يا دوبك هو يصرف على نفسه وأهله، ما في مجال يتصدق. الصدقة لا تنحصر في المال. الصدقة قال تسبيحة صدقة، تهليلة صدقة، تحميدة صدقة، تعدل بين 2 صدقة، تميط الأذى عن الطريق صدقة. المهم سبحان الله والكرام تعين الإنسان على دابته تحمل متاعه، تشيل الإنسان من الطريق وتوصله في الطريق معك صدقة. فالصدقة أنواع كثيرة. لعلمك قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. ممكن أنك تحمل إنسان، يعني شوف المرأة اللي سقت الكلب غفر الله لها. الصدقة لا تنحصر في المال، فقد تتصدق بطعام، تتصدق بماء، تتصدق بفلوس. المهم من الإنسان يحاول أن ذا. الصحابة رضي الله عنهم قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور والنعيم المقيم، يتصدقوا يصومون ويصلون ويحجون ويتصدقون بفضول أموالهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أليس معكم ما تتصدقون به؟ تسبيح 33، تحميد 33، تكبير. التسبيح هذا تسبيح صدقات. تبغى تصدق ما معك شيء سبح، أحسن إلى الغير، أحسن إلى الناس. الصدقة بابها مفتوح، مفتوح على رجل نحى غصن من شجرة من الطريق غفر الله له، بس تنحاه من إماطة الأذى عن الطريق صدقة. المهم أنك تحسن إلى الناس صدقة. حتى الكلام المعروف هذا فيه خير كثير. على كل حال أيها الكرام الصدقة برهان على صحة إيمانك. باقي نقطتين. قال القرآن حجة لك أو عليك.
متى يكون حجة لك ومتى يكون حجة عليك؟ حجة لك إذا عملت به، إذا وقفت عند حدوده وأديت فرائضه. القرآن فيه فرائض وفيه حدود، من وقف عندها فاز وربح حتى لو كان لا يقرأ ولا يكتب. ترى في ناس أيها الكرام من كبار السن أميين لا يقرؤون ولا يكتبون، وتجده محافظ على حدود القرآن. فيه ناس عنده شهادة مثل الباب، على طول الباب وما يصلي. وش الفائدة؟ وش الفائدة؟ حافظ للقرآن، عندك علم، الشيطان عنده علم. أهم شيء أيها الكرام العمل بالقرآن. في حديث حذيفة قال: تعلم كتاب الله واعمل بما فيه، هذا هو الذي ينجيك. كان النبي صلى الله عليه وسلم خلق القرآن لأنه كان يعمل به، كان يقف عند حدوده. وفي اليوم القيامة حامل القرآن يؤتى به، يقول القرآن له وهو يخاصمه، القرآن يخاصمه، يقول: بئس الحامل حملته إياي، ضيع حدودي، ضيع حدودي، ضيع فرائضي وارتكب حدودي. وهذا القرآن هو اللي خاصمه، فيقول لا يزال يلقي عليه بالحجج حتى يزخ بقفاه في نار جهنم. ولهذا أسأل الله يحمانا يا أخوان. آخر شيء، كل الناس يغدو. هذا المثال يظهر مع شروق الشمس. في الفجر حركة السيارات ضعيفة جدا والناس حركتهم ضعيفة، لكن تعال الساعة 7 شوف الطريق ما شاء الله، المدارس، الموظفين، العمال، العالم كلها خارجة، كل الناس يغدو. فبائع نفسه فمعتقها. في ناس يبيع نفسه لله، وفي ناس يبيع نفسه للشيطان. فاللي باع نفسه لله هو الطائع. خرجت لصلاة، خرجت لطلب علم، لطلب الرزق الحلال، خروجك يكون في طاعة أو فيما يقربك إلى الله، هذا أنت معتق نفسك لأنك بعت نفسك لله، فأنت في طاعة الله، فأبشر بالخير، تعتق نفسك من النار. والآخر خرج من بيته الساعة 8 رايح بنك يأخذ له قرض ربوي، يأخذ له ربا، يأخذ له رشاوي، يغش، ينصب، يحتال، يزني، يسرق، يرتكب المحرمات. ومن هنا أيها الكرام هذا الخارج الذي خرج في معصية الله فموبقها. موبقها يعني مهلك نفسه، لأنه باع نفسه للشيطان. هذا الحديث الشريف الذي سمعتموه: الطهور شطر الإيمان، الحمد لله تملأ الميزان، سبحان الله في الحديث الآخر لأنه له روايات نصف الميزان، سبحان الله والله أكبر تملأ ما بين السماء والأرض، ولا إله إلا الله في الحديث الثالث، الرواية الثالثة، لأنه لها عدة روايات ليس بينها وبين الله حجاب. الصلاة نور، الصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. أسأل الله العظيم الذي علمنا هذا الحديث أن يرزقنا العلم والعمل. اللهم اجعلنا ممن تعلم العلم وعمل به ودعا إلى ما عمله وتعلمه. اللهم إنا نسألك علما نافع ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. نعوذ بعزتك من دعاء لا يسمع. اللهم إنا واقفون على بابك، وقفنا على الباب يا ذا الملك والملكوت والملك لك. اللهم أنت خالقنا وأنت إلهنا وأنت ربنا
وأنت مولانا الكريم. نقف نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم، نسألك ونحن واقفون على بابك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه. اللهم اغفر لنا ولهم ولجميع المسلمين كل ذنب. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. هب لنا في هذه الساعة المباركة نحن وإياهم وجميع المسلمين رحمة من عندك. اللهم هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا، تصلح بها فساد قلوبنا وفساد أخلاقنا وأقوالنا وأعمالنا، وتصلح بها سرائرنا. اللهم هب لنا رحمة من عندك تدخلنا بها الجنة، تنجينا بها من النار، وتجعلنا بها ممن يبشر بالجنة عند الموت. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، رحمة من عندك تشفي بها أرواحنا من الهموم والغموم والأحزان، وتشفي بها أبداننا من الأوجاع والأسقام والأمراض. بارك لنا في بقية هذا الشهر الكريم، وبارك لنا في شهر ذي القعدة وذي الحجة، واكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية وستر وإحسان. اكفنا كل شر وكل بلاء، اغفر لنا ولهم ولجميع المسلمين كل ذنب، فرج عنا وعنهم كل كرب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.